كل واحد فينا معاه تليفون على الاقل، التليفون اللي اصبح جزء لا يتجزأ من حياتنا اليوميه. خليني اقول لك ان بعد ما تليفوني اتسرق انا فضلت فتره كده تايه، مش عارف هعمل ايه في حياتي اليوميه ولا في شغلي، لان التليفون بتاعي كان عليه كل الشغل بتاعي وكان عليه حاجات كتيره جدا. اللي عايز اقوله ان احنا بنعتمد كتير جدا في حياتنا وفي شغلنا على التليفون، سواء بقى في الابلكيشنز اللي عليه او في التواصل مع الناس هاتفيا او في حاجات تانية كتير. وكمان لما انعزلنا في بيوتنا بسبب الكورونا كانت كل دراسه اونلاين على التليفون. بس انت كده ما جتش في يوم من الايام وجيب في بالك شويه اسئله زي التليفون ده بدا ازاي ومين اللي اخترعه وايه اصلا هي آلية عمل التليفون؟ عشان تعرف كل ده تابع الفيديو ده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معاكم عمر شاهين ودي قناه الكهرباء. اولا كل سنه وانتم طيبين بمناسبه شهر رمضان الكريم، شايفين وحوي ويوحى وان شاء الله يكون شهر سعيد عليكم باذن الله. عشان اكون صريح معاك مش هقدر اجاوبك على كل الاسئله اللي انا قلتها في الاول دي في حلقه واحده، عشان كده احنا هنقسم الموضوع لاكتر من حلقه ان شاء الله. في الحلقه دي هعرفك التليفون بدا ازاي ومين اللي اخترعه، وان شاء الله في حلقات جايه هعرفك ايه هي آلية عمل التليفون بالتفصيل واحده واحده. التليفون ما كانش نتيجه عمل شخص واحد بس، والموضوع حصل عليه ضجه عاليه كبيره جدا بسبب الدعاوى القضائيه الكثيره اللي اترفعت من الافراد والاشخاص وبتطالب بنسبة براءة اختراع تليفون باسمها. خليني اديك كده ملخص عن اللي هيحصل في الحلقة. بيرجع تاريخ اول اختراع هاتف في العالم لأنطونيو موتشي، ولكن بيقال ان جراهام بيل قدر يعمل اول هاتف عملي حقيقي. مفهوم التليفون او الهاتف بيرجع من قرون جدا، انه كان معروف انه عبارة عن 2 اسطوانتين معدنية مربوطين بسلك. الصوت بينتقل لما بيتكلم الشخص الاولاني في الاسطوانة الاولى، بينتقل في السلك من شيء لاخر باهتزازات ميكانيكية لحد ما يوصل للطرف الثاني ويقدر يسمعه. اشهر مثال على ده اللعبة اللي بيقدر بعض الاطفال يعملها بنفس الشكل، انه بيجيب اسطوانتين معدنيتين او علبتين معدنيتين ويربطوهم بسلك مشدود ويتكلموا مع بعض عشان يقدروا يسمعوا بعض. سنة 1833 اخترع كارل جاوس وإدوارد ويبر جهاز كهرومغناطيسي قادر على نقل الإشارات التلغرافية في جامعة ويتنجن في ولاية ساكسونيا. أيوة زي ما سمعت كده، ولاية ساكسونيا. وده كان حجر الأساس التكنولوجي اللي بعد كده قدرت عليه تقوم نظام الاتصالات السلكية واللاسلكية. وعايز تعرف بقى الإشارة بتنتقل لاسلكيا إزاي؟ أنصحك بشدة تروح تشوف حلقة ورحلة التلفزيون ورحلة الراديو عشان تعرف الإشارة بتتنقل لاسلكيا إزاي وترجع تكمل الحلقة. بالمناسبة هتظهر لك في الآي اللي فوق دي أو الآي اللي فوق دي. بيقال ان اختراع ويبر هو اول برقيه كهرومغناطيسيه في العالم. سنه 1840 مر الامريكي تشارلز جرافيتون تيار كهربي في لفه سلك موجوده بالمغناطيس على شكل حدوه حصان. لاحظ انه عند فصل وتوصيل التيار الكهربي بيصدر صوت رنين في المغناطيس، وسمى التاثير ده بموسيقى جالفاني. في سنه 1854 قام تشارلز بورسل وعمل اول تصميم لهاتف، لكن ما عرفش ينفذ التصميم ده لارض الواقع. في الوقت ده ادعى موتشي انه قدر يوصل لاول هاتف عملي حقيقي في ايطاليا. نرجع بقى لبورسل اللي قال جنب تصميمه حاجه مهمه جدا. قال بورسل: لنفترض أن شخصا يتحدث بالقرب من قرص متحرك مرن بحيث يتعرض لاهتزازات الصوت، ولنفترض أن هناك بطارية تنقل تيارات بناء على تلك الاهتزازات، وأن في الطرف الآخر قرص آخر ينفذ تلك الاهتزازات. من المؤكد أنه في مستقبل بعيد أو أقل سيتم نقل الخطابات عن طريق الكهرباء. لقد أجريت تجارب في هذا الاتجاه لكنها تريد وقتا وصبرا، لكن التقديرات الأولية تبشر بنتيجة إيجابية. سنة 1857 جه واحد اسمه يوهان ريس وقام فرح وعمل ضجة كبيرة وقال لك: بس يا جدعان أنا عملت أول هاتف، خلاص بقى محدش زيي وتعالوا نجرب الهاتف ده. فلما جم يجربوا الهاتف ده في نقل الاصوات لمسافات بعيده، لقوا ان جهاز الارسال في الهاتف ده كان صعب التشغيل، وبالتالي فشل الاختراع ده وفشل يوهان ريس في اختراع الهاتف. انت شكلك ما عملش لايك، انزل اعمل لايك زي ما بقول لك كده. اقول لك يا عم خلاص بقى ما تعملش. نرجع بقى لسنه 1854، ولما كنت بكلمك عن بورسل قلت لك ان موتشي ادعى في الوقت ده انه اخترع اول هاتف عملي في ايطاليا. الجهاز اللي اخترعه موتشي في الوقت ده كان سماه التروفون. وبعدها في سنه 1871 قدم عليه كبراءة اختراع امريكيه، بس ما ذكرش في براءة الاختراع دي اي حاجه تتعلق بالكهرومغناطيسيه ولا الاشارات الكهربيه اللي بيقدر يحول الصوت لاشارات كهربيه وينقلها. هو قال بس انه اخترع هاتف يقدر ينقل الاصوات، واعتقد انه هاتف ميكانيكي ولم يتطرق للهاتف الكهرومغناطيسي. بعد كده حصل مناوشات كتيره بسبب براءة الاختراع دي وعدم ذكره الطريقه الكهرومغناطيسيه اللي انا لسه بقول لك عليها، لدرجه ان حصل مظاهرات بعد كده كتير بسبب موتشي. وطلع بعد كده موتشي وقال انه قدر يخترع جهاز ارسال واستقبال مغناطيسيين، برغم ان ده ما اتذكرش في براءة اختراعه، وبيقال انه قدر يحول مقالات يعملها، والمقالات دي محدش عارف يجيبها ولم يستدل عليها حتى الان. وملحوظه كمان ان الجهاز اللي عمله موتشي ده كان بيستخدم سلك واحد بس، سلك من طرف واحد مش من طرفين زي اللي مستخدم في الاسلاك دلوقتي، وكان بيستعوض عن الطرف الثاني في الاسلاك انه بيوصل جهاز الارسال وجهاز الاستقبال بالارض، بيعتبر ان الارض هو المسار الثاني بتاعه. بسبب المشاكل الكتير اللي ظهرت في اختراع موتشي واللي ادت لحرائق بعد كده، ما قدرش يسوق الاختراع بتاعه تجاريا في امريكا. وكمان بيقال انه بسبب فقره شديد جدا انه كان محتاج $10 عشان يسجل براءة الاختراع بتاعه، ما عرفش يسجل براءة الاختراع الهاتف الكهرومغناطيسي باسمه. خلال بقى نفس الوقت وسبعينيات القرن ال19 جه 2 من اشهر المخترعين المعروفين، الكسندر جراهام بيل واتش جراي، وقدروا ان هم يعملوا اجهزه بتقدر تنقل الاصوات
الاصوات عبر الكابلات الكهربائيه، وظهرت بعد كده بينهم قضايا الى ان جراهام بيل فاز بيها ونسب له اختراع التليفون، لان اختراع الاتش جري كان قريب جدا من التلجراف، وهو نقل الصوت في اتجاه واحد وليس ارسال بين الطرفين. كمان خليني اقول لك ان التلجراف كان بيستخدم شفره مورس وبيرسل رساله واحده في اتجاه واحد بس. نرجع بقى لعمك جراهام بيل اللي كان بيخترع اختراعات ثانيه زي الاوتوجراف، وده جهاز بيشبه القلم بتاعنا حاليا، والجهاز ده كانت وظيفته رسم الموجات الصوتيه عن طريق الاهتزازات، وده كان حجر الاساس وفتيل الاشتعال اللي قدر جراهام بيل يبني عليه نقل الاصوات البشريه من خلال التليفون. والجهاز ده كان فتيل الاشتعال وحجر الاساس لجراهام بيل لفكره توليد التيارات الموجيه اللي بتتوافق مع صوت الانسان. في سنه 1874 كانت الرسائل التلجرافيه هي عصب التجاره، وكانت حاجه ما تقدرش تستغنى عنها للمؤسسات ولا الشركات في التعاملات بتاعها. فجراهام بيل قعد يفكر بدل ما ننقل الرسائل بالتلجراف طب ما نعرف نكلم بعض بالتلجراف. فحاول جراهام بيل انه يقدر ينقل اصوات البشر عن طريق استخدام اسلاك التلجراف، ولكنه فشل في ده خالص. قعد جراهام بيل يحاول عده محاولات بعد كده فشل فيها برضه لحد ما قابل واحد غير مجرى حياته، وهو توماس واتسون اللي كان شغال في مجال الكهرباء والميكانيكا. وفي يونيو سنه 1875 قدر هو واتسون يعملوا جهاز يسمعوا بعض من خلاله، بس الصوت ما كانش واضح، قدروا يسمعوا تمتمات من بعض بس ما فسروش الكلام خالص. وبعد العديد من التجارب والملاحظات والمحاولات قدروا يخترعوا جهاز التليفون، ووضعوا اول جهاز فوق في البيت في الدور الاول اللي كان بيحتوي على طابقين في اقصى الزاويه اليمين، وحطوا الجهاز الثاني في الدور الارضي في اقصى الزاويه الشمال. واول كلمه قالها جراهام بيل لواتسون مرحبا، هل تستطيع سماع ما اقوله؟ قال له كان يو هير مي؟ واول ما سمع واتسون الكلمتين دول من بيل رمى التليفون وجري على جراهام بيل على طول عشان يبشروا انهم قدروا يخترعوا التليفون وانهم نجحوا في اختراعه. بس كده، مش عايز اطول عليكم اكتر من كده، وزي ما قلت لك ان شاء الله في الرحلات الجايه هنتعمق شويه ونعرف التليفون ده بيشتغل ازاي وايه ليه اتعمل وتطوره لحد ما نوصل للسمارت فون اللي معانا ان شاء الله. بس لو وصلت لهنا انزل بقى دلوقتي اعمل لايك حالا واعمل اشتراك وفعل زر الجرس عشان تكون معايا في الرحلات الجديده اول باول. استناكم ان شاء الله في الرحلات الجايه. سلام.